ولهذا قلت لكم قرأت في بعض الكتب أن جماعة كانوا في سفينة وأدركهم الغرق، فأخذ كل يهتف بمعبوده: مدد يا فلان، يا شيخ فلان الحقنا، أدركنا يا فلان، وينادون كل ينادي شيخه أو معبوده. فكان فيهم رجل على الفطرة، رجل مسن، التفت وإذا كل من على السفينة ما لا ينادون إلا هذه المعبودات، ليس فيهم من ينادي الله. فمد يديه وقال: يا رب أغرق أغرق، ما على السفينة من يعبدك، ما على السفينة من يعبدك، كل من على السفينة متجهين إلى غيرك. قد تتساءل أيها الأخ الكريم، قد تتساءل تقول: لماذا هؤلاء يشركون في الرخاء وفي الشدة؟ ما السبب؟ يأتيك سؤال: لماذا هؤلاء يشركون في الرخاء والشدة؟ أقول لك: إن من وراء ذلك أئمة الضلال وشيوخ الباطل. أئمة الضلال وشيوخ الباطل غرسوا في نفوس هؤلاء التعلق بهم، وقالوا لهم كما في كتب هؤلاء واضحا، قالوا لهم: إذا أدركتك الكربة وعاينت الشدة في أي مكان تكون، اهتف باسمي، اهتف باسمي، ستراني بجنبك، أخذ بيدك حتى بعد موتي، لا تنسوا، حتى بعد موتي تنادي باسمي، أخرج إليك وآخذ بيدك.